السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان الكرام، نتمنى إن شاء الله تكونوا في أحسن الأحوال. المهم الإخوان، بغيت ندوي على واحد الموضوع وماشي باختصار، يعني باختصار على الفيلم سعيد الناصيري، الفيلم اللي حطم أرقام قياسية في اليوتيوب المغربي أو لا في اليوتيوب، حقق واحد النسبة المشاهدات تبارك الله اللي يعني ما تفوق عن 17 مليون مشاهدة. هذا الفيلم الاخوان اللي المخرج ديالو الكوميدي هو سعيد الناصري، تحدث على الواقع اللي كيعيشو الشعب المغربي والواقع ال vrai، داكشي vrai الاخوان، داكشي اللي في ديك الفيلم بحال اللي داكشي عشتو انا وعشتو انت وعاشو خواتنا وعاشو حبابنا وعاشو، يعني ديك الفيلم هذاك راه واقعي، راه الملك ماشي جا وعطاه الوسام. هذيك الفيلم الاخوان راه واقعي، الشعب المغربي عايش في هاد القهرة وفي هاد الذل وعايش في هاد الحالة اللي وصف لنا سعيد الناصري في هاد الفيلم هذا. اقسم بالله العلي العظيم الاخوان، ما عندنا طب، ما عندنا يعني ما الطب zéro. بعدك هذه اول حاجة بدا بها الفيلم هي الرشاوي ديال المستشفيات. اقسم بالله وبالصفه ديالي انا وبصفه بزاف الاخوان اللي كيمشيو للمستشفى وكيوصلوا حدا الباب المستشفى، اقسم بالله الى الاخر هو ال sécurité كيعاملك المعاملة فحال اللي تقول هو الطبيب. ال sécurité كيبقى يلعب بك ما بغا، كيديك ويجيبك كذا وهادي، ويقول لك كاينش الطبيب كذا كذا كذا. الحاجة اللي خصو ما يتدخلش فيها اصلا ال sécurité، الغرض ديالو انه يقوم بالواجب يعني في الباب ديال السبيطار ولا المستشفى ولا هادي، يقدر يستقبل الناس، يوري الناس المكاتب، البيروات، والناس اللي متكلفه بالادارة ديال المستشفى هما اللي يقولوا لك واش الطبيب كاين او ما كاينش. ولينا كنتعرضوا لواحد الاهانة في المستشفيات. لذلك انا ادعو الناس، ادعو المغاربة اللي عنده الفلوس يمشي يداوى على راسو في privé، يمشي عند طبيب privé يخلص فلوس، واللي ما عندوش فلوس الاخوان يشوف يعمل اي طريقه، يتسلف، يعمل اي طريقه، يعني صحته هي الاولى، فهمت؟ الصحة قبل الفلوس. ماشي يداوي راسك في ال privé خلص فلوس. راه هاد السبيطارات الدولة راه اقسم بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، تعدوا على الناس، ال rendez-vous ما rendez-vous، الدواء ما هو دواء، باش دوز يحمقوك يمرضوك. راه شي بحال اللي ماشي المحطة ولاد زيان، ماشي الطبيب. شحال من حاجة الاخوان، اقسم بالله. يعني الفيلم سعيد الناصري تفرجت له الصراحه، انا ماشي اول مرة يقنعني سعيد الناصري، يعني قنعني وعده مرات هو كيقنع فيا بانه احسن ممثل في العالم العربي والعالم الاجنبي والعربي بصفة نهائيه، احسن مخرج كوميدي، احسن مخرج افلام واقعية بامتياز هو سعيد الناصري، وما كاينش اللي عيطيح له ال drapeau، لا من القنوات التلفزيونية دوزام، القناة اليهوديه، او لا القنوات بزاف اللي عندنا في المغرب اللي ما كيعطيوهش الكاش ديال الانتاج معاهم او الشراكة معاهم ولا البث ديال الافلام ديالو. هذاك السيد هذاك هارب عليكم، يعني ال niveau ديالكم طايح بزاف اصلا zéro. الافلام ديالكم كتجينا بحال اللي كنتفرج في شي واحد كيتقيا، حاشاكم. افلام ديالكم ماسخين باردين، ما كاين والو. سعيد الناصري تحياتي، ما تلحقوش، يعني واخا تعياو طيروا تضوبلوا الخبرات ديالكم كامل ما تلحقوش سعيد الناصري. تحية سعيد الناصري والرفاق ديالو اللي مثلوا مع هذيك الفيلم، رفيق بوبكير والدراري كامل اللي بانوا تما. راه الدراري تبارك الله كلهم spécialisés، دراري top. الواقع الاخوان هو هذاك، ونتمنى ان شاء الله من الملك ديالنا المغرب ينوض يعمل شي حمله يدور على المستشفيات ديال الدولة وهذه ويشوف الحالة المرضى المساكن اللي كيتعذبوا. راه كاين المعاناة الاخوان، راه هادشي اللي واقع في سوريا راه وقعت في المغرب. هاد الحروب اللي في سوريا راه وقع لنا حنا في السبيطارات. راه كتمشي تداوى كتقهر كتقهر، كتكره راسك، عرفتي؟ كيكون فيك المرض كيحيد عبدك، كيكون فيك المرض كتبغي صافي تسالي، كتقول انا صافي بالموت ولا. يعني المغاربة دابا ولاو عايشين تحت واحد الضغط، كيكون مريض كيمشي للسبيطار كيتعرض للتعنيف بزاف. الاطباء، من السكرتيرات، من ال sécurité والاخراني بمعنى الكلمه، الاساس. يعني صافي راه كراهينا من هادشي هذايا. صافي نهضرو بلا ما نبقاو نهضرو بديك ال français، ولا الاساس ديال الباب كيجي كيبقى يلعب بك، يديك ويجيبك. اخوان، هادشي ماشي معقول. كل واحد عطيوه حقه. صح، نتمنى الله سبحانه وتعالى ان البلاد هذه ان شاء الله انها شوية تنظم. راه ولينا كنشوفوا واحد التحسن، ولكن ديك التحسن غير بالنسبة للبنيه التحتية ما عندها باش تنفع المغاربه. حنا بغينا الطب، بغينا التعليم، ما خصنا والو. بغينا الطب، بغينا نمشيو للسبيطار نداوو، يستقبلونا الناس. ما كاينش الطب، طلقوا لنا نمشيو نقلبوا على راسنا، طلقوا لنا الفيزا نمشيو نقلبوا على راسنا، نمشيو نطلعوا طالبان ولا نمشيو نطلعوا دول راك تحسن. راه بلدان كانوا فيها حروب كتحسن. سوريا يلا اخرى، عقلوا عليها الاخوان، عقلوا عليها سوريا، بين قوسين سوريا. ان شاء الله الى البلاد اللي كنتمنى ان شاء الله نزورو من بعد ما تهدل الامور ان شاء الله، وهذه نزورو، لان هذوك خوتنا، الحباب ديالنا، وكنباركوا لهم هذا الانتصار على الارهابي بشار الاسد او ما يسمى بداعش، تنظيم القاعدة اللي هو بشار الاسد والجماعة ديالو الارهابية الايرانية والروسيه والميليشيات الايرانيه، حزب الله. الله ينصرهم ان شاء الله ونصر خوتنا في فلسطين. ديما free فلسطين. وهضرة الصح الاخوان، ما عندنا مناش نخافوا، كنقولوا اللي كاين. وعاش البلاد ديالنا المغرب، ان شاء الله يبقى ديما حر، يبقى ديما في الامن والامان، وان شاء الله ربي يحسن ويهدي الجميع ان شاء الله، والبلاد تحسن في العلاج، المواطن الضعيف يلقى العلاج ديالو ان شاء الله وتحسن الاوضاع ديالو. ونتمنى الله الصحة والعافيه، والله ينصر المغاربة ومسلمين العالم. تشاو الاخوان.